يمكن ما أظن لما بيشوف حد بيقرا كتاب بيسأل نفسه ليه بيعمل كده؟ ليه بيضيع وقته في كتاب ممكن ياخد منه أيام وأسابيع في حين إن في فيديوهات على يوتيوب تشرح نفس الكتاب في نص ساعة بس مع نفس الفكرة بس بشكل أسرع وأسهل. ده سؤال مهم جدا خصوصا في عالمنا الحالي اللي كل حاجة فيه بقت بضغط الزرار، لكن الحقيقة إن القراءة مش مجرد نشاط ترفيهي، هي تجربة فريدة بتقدم لك فوائد عميقة مش هتلاقيها في أي مكان تاني. في حلقة النهاردة هوريك الفوائد الحقيقية من القراءة وهجاوبك على أهم سؤال: ليه نقرأ؟ أهمية القراءة. خليني أخذك خطوة خطوة في الأسباب اللي بتخلي القراءة كنز حقيقي. توسيع المدارك والمعرفة، مفتاح لعالم بلا حدود. القراءة بتديك فرصة تعيش مئات الحيوات في حياة واحدة، من خلالها ممكن تكون مستكشف في غابات الأمازون أو رائد فضاء أو حتى شخصية تاريخية. كل كتاب هو بوابة لعالم جديد مليء بالثقافات والقصص والتجارب المختلفة. القراءة تفتح لك أبواب المعرفة وبتخليك تفهم العالم بشكل أعمق وأدق. تطوير مهارات التفكير، صارت الألعاب الرياضية لكن للعقل. على عكس المحتوى السريع اللي بيقدم لك المعلومة جاهزة، القراءة بتجبر عقلك على العمل. لما بتقرا رواية عقلك بيبني تصور للشخصيات والأماكن. لما بتقرا كتاب علمي بتحلل الأفكار وتربط بين المعلومات وتفكر بشكل نقدي. ده بيخلي دماغك في حالة نشاط دائم وبيعلمك ازاي تفكر بشكل منطقي ومنظم، وده بيساعدك في كل جوانب حياتك، من حل المشاكل اليومية لغاية اتخاذ قرارات مصيرية في حياتك اليومية أو في شغلك أو في دراستك. تحسين اللغة والتعبير، سواء كنت بتقرأ بالعربي أو بالإنجليزي أو بأي لغة تانية، القراءة بتديك مفردات جديدة وبتشوف ازاي الكتاب المختلفين يستخدموا جمل بسيطة علشان يعبروا عن أفكار معقدة. وده مش بس بيخليك تتكلم وتكتب بشكل أفضل، ده كمان بيخليك تفهم الناس بشكل أعمق، لأنك بتقدر تدرك المعاني الكامنة وراء الكلمات. التركيز والصبر، مهارة نادرة في عصر التشتت. هل لاحظت ازاي بقى صعب علينا نركز في حاجة لمدة طويلة؟ السوشيال ميديا خلت قدرتنا على التركيز تتدهور بشكل كبير. القراءة هي مضاد حيوي للمشكلة دي. لما تقعد تقرا كتاب بتفصل عن العالم الخارجي وبتلزم نفسك بالتركيز في مهمة واحدة، وهي متابعة القصة أو متابعة الفكرة اللي في الكتاب. التمرين ده بيزيد من قدرتك على التركيز بشكل لا يصدق وبيخليك أكثر صبرا وقدرة على إنجاز المهام الصعبة. لماذا نقرأ اليوم؟ القراءة كانت مهمة دايما، بس في عصرنا ده القراءة أهميتها تضاعفت. مواجهة المعلومات السطحية. الإنترنت مليء بالمعلومات السريعة واللي غالبا بتكون عناوين جذابة بدون أي عمق حقيقي. القراءة هي اللي بتديك القدرة على مقاومة ده. لما بتقرا كتاب انت بتتعمق في موضوع معين وبتفهم جذوره وتفاصيله الدقيقة، وده بيخليك تقدر تفرق بين المعلومة السطحية والمعلومة الحقيقية. تحفيز الإبداع. لو بصيت على أي شخصية ناجحة في مجالها سواء في الفن أو في الكتابة أو في البزنس، هتلاقي إن العامل المشترك بينهم هو القراءة. القراءة بتعرضك لأفكار جديدة ومختلفة، وده اللي بيعمل في عقلك زي خلط الأفكار، وده اللي بينتج عنه الإبداع. وزي ما قال ستيف جوبز، الإبداع هو مجرد ربط الأشياء ببعضها، والقراءة هي اللي بتديك الأشياء دي عشان تربطها. الهروب الإيجابي. الحياة مليئة بالضغوطات والإحباطات، بدل ما تهرب منها بالسوشيال ميديا والأنشطة اللي بتستهلك وقتك وطاقتك، يفضل إنك تهرب للقراءة. القراءة بتديك فرصة تخرج من الواقع وتدخل في عوالم جديدة، سواء كانت عوالم ممتعة أو عوالم حقيقية لأشخاص ألهموا غيرهم. هو هروب إيجابي يخليك ترجع لواقعك بحالة نفسية أفضل وبتركيز أقوى. القراءة هي رحلة شخصية للسباق، الاستثمار في عقلك وفي نفسك وفي روحك. عشان كده التحدي اللي هطلبه منك بسيط جدا، مش لازم تقرا كتاب كامل في يوم واحد، حدد بس 10 أو 20 صفحة اقراهم كل يوم.
ويفضل انهم يكونوا في كتاب انت بتحب المجال بتاعه عشان ما تزهقش منه بعد فتره. وتذكروا دائما المقولة العظيمة: الكتاب هو رفيق لا يخون، وصديق لا يمل، ومعلم لا يكل. السلام.